السلام عليكم خوتنا العزاز، هذه تكمله للفيديو تاع الكريطه، الموتور تاع الكريطه اللي قلت لكم نفتحوه ان شاء الله كيف كيف مع خوتنا تاع الكريطه هذه تاع خونا. قلت لكم نفتحوه ان شاء الله كيف كيف ونشوفوا واش كاين للداخل. نروح العزيز طلع معايا تشوف culasse، راح نطلعوا culasse ان شاء الله ونشوفوا كيف كيف. طلع لي تشوف، بسم الله بسم الله. صح ها الموتور تاعها خوتنا باش هكذا نفيدو خوتنا مليح. هذا سيلندر 1 سيلندر 2، حنا toujours راح نبقى ايوا هاي la cause هاي خوتنا. شوف شحال تشوف فلاش، شوف لي شحال تشوف فلاش باش يبان مليح خوتنا. هكذا خوتنا صح ايوا. شوفوا خوتنا la cylindrée لداخل، zoomer لي تشوف la cylindrée هذه، تشوف محمد zoomer، تشوف صاحبي zoomer. voilà خوتنا هاي كيما تبان لكم، ان شاء الله تكون تبان مليح. شوفوا la cylindrée لهنا كيفاش تجرحت، toujours قلنا في ال piston quatre، ها كيما تبان لكم في ال piston quatre لهنا صح. شوفوا خوتنا ان شاء الله تكون تبان مليح. شوفوا كيفاش تجرحت لهنا la cylindrée، هاي مجروحة هنا هنا. شوفوا منا روح لي يا خويا، روح منا تشوف، شوفوا هنا كيفاش تقاست، هاي والله cylindrée مقاس. هذه يعني راهي السيجما راهي مكسرة، هاي طالعه وهابطه هكذا خوتنا، هكذا راهي لهنا يبينها مليح ان شاء الله. علاش قلت لخوتنا باش نفيدو خوتنا même اللي راهم معنا في الحرفة باش يعرفوا وين يروح، ما يروح la gauche la droite، روح direct la cylindre quatre. هذه يعني الان هكذا la cylindre quatre، هاي كيما راهي تبان لكم، هاي باينة مجروحة، ها هكذا دوكا يتبان مليح، هاي باينة، هاي واه على cylindrée هاي باينة وين مجروحة هكذا خوتنا. دوك ان شاء الله كي نعودو رايحين نحيو les pistons نهبطوهم ان شاء الله من ال demi ان شاء الله، ونزيدو نعاودو لكم فيديو هكذا خوتنا. هذا راهو تاع الكريطه باش نزيد نعاود لكم، هذا راهو تاع الكريطه، هاي culasse تاعها هكذا خوتنا العزاز. السلام عليكم.